حسن مبابي راح يصير هداف كاس العالم. عمي صدق تحجون انتم؟ ايش بيكم خايفين؟ والله عجيبه انتم. لك والله انتم، لكم انتم عراقيين، انتم عراقيين، عندكم غيره. العراق صاحب غيره. عاشق البرشلوني حبيبي، العراق صاحب غيره. يا فرنسا، يا سنغال، يا نرويج، انتم صدق تحجون؟ عمي هسه يجوز العراق حتى ياخذ كاس العالم. شنو تقول لي؟ والله امبابي راح يصير هداف براس العراق. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ امبابي راح يصير هداف براس العراق. عمي غير انت العراق، جا غير العراق. ها شباب، انتم لا تظلون تشوف، خلينا نحاكيكم حكايه. هذا الحكي شيلوه من راسكم، هذا الحكي شيلوه من راسكم. تشوف واحد ينشر فيديو، لو تشوف واحد يعلق، لو تشوف واحد يسولف، وتيجوا هنا تطبقونه. يا اخي اهم شيء تاهلنا لكاس العالم. اول بدايه تردون بس نتاهل لكاس العالم. هسه والله شلون راح نلعب كاس العالم؟ لو ما متاهلين احسن، لو كذا. عمي شي يصير خلي يصير. شيء انت اهم شيء يرفعون علمك هناك بكاس العالم والعلم يرفرف ونشيد موطني موطني بامريكا وش اسمه او كندا والمكسيك. هاي يعني بعد شو تريد من ربك؟ انت تريد تاخذ كاس العالم؟ ايطاليا صار لها 3 سنوات ما صاعده كاس عالم ايطاليا. انت تدري هذا كاس العالم 2024، 2026 اكو منتخبات عالميه ما تاهلت. ايطاليا عندك ما تاهلت، نيجيريا ما تاهلت، يعني من عندك بعد هواي منتخبات. والله اليوم قريتها، يعني بالابرز ايطاليا ونيجيريا. ايطاليا عندها اربعه كاس عالم، فايزه اربع مرات بكاس العالم، ما تاهلت لكاس العالم 2026. ومع العلم بولندا ما تاهلت. مع العلم 48 منتخب تاهلوا لكاس العالم. انتم تدرون العالم كله كان الانظار كلها على مباراه العراق وبوليفيا. راح تقول لي حسن شلك بيها؟ انا اقول لك شلك بيها. هذا ايمن حسين، هذا ايمن حسين، شوفوا هذا ايمن حسين يم محمد صلاح وموسى التعمري وابراهيم دياز وهذا لامين يامال، اللاعبين الاساطير، ساديو ماني، منو، هالاند، مبابي، فينيسيوس، ابراهيم دياز، هذا لويس دياز. هاي الصورة التذكارية مع اللاعبين العالميين اللي راح يطلعون يلعبون بكاس العالم، وانت تجيني والله تقول لي العراق شو اسمه شلون راح يفوز، وصعبة مباراة فرنسا وصعبة مباراة السنغال. چهنا مباريات كاس العالم كلهن صعبات. مباراة اذا تحسب هيك حساب ماكو، ما راح تسوي شيء. اذا تحسب للمستقبل ما راح تسوي شيء حبيبي. فلازم انت اهم شيء التأهل الى كاس العالم مهما كانت النتائج. نخسر 5، نخسر 6، نخسر هواي. البرازيل على ارضها وبين جمهورها خسرت 3، خسرت 7-1 من شو اسمه من ذولا شو اسمهم من المانيا 7-1. البرازيل بعظمتها، نيمار وغيره، على ارضها وبين جمهورها خسرت من المانيا 7-1 ب 2014 على ارضها وبين جمهورها. تجيني والله انت تقول والله العراق شلون راح يدربرها بكاس العالم، والله العراق راح يخسر من فرنسا، والله مبابي راح يكون شو اسمه هداف كاس العالم، ما ادري شنو سوالف بطلوها.